السلام عليكم، بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. الفيديو تاع نهار اليوم غادي يكون فيديو تحفيزي، غادي نشارك معاكم الوصفة تاعي اللي نديرها تاع sandwich spécial. كاع الناس تعرف دير sandwich spécial، بغيت نشارك معكم انا كي نديره. تنشارك معكم ان شاء الله الوصفة تاع المطلوع، نوري لكم مطلوع انا كي ندير له. عادي sandwich spécial كاع الناس تعرف شا فيه، frites omelette، كفته، مايونيز، sauce fromage. انا هذيك نديرها في الدار، ندير شوية حليب، ندير معاها فرماج، ندير بزاف فرماج باش تجي بنينه. وها هو الساندويتش تاعنا واجد، يجي بنين بزاف ونديره في داري خير من اللي نشريه من برا. ساندويتش نقي، نعرف روحي ناكل حاجة نقية. ان شاء الله نكون حفزتكم باش تنوضوا ديروا كاع اللي راه في خاطركم، وشهيتكم في الجنة ان شاء الله. لا عجبكم الفيديو خلوا لي like ودعموني ب les abonnements. الى الفيديو القادم ان شاء الله، سلام.